من ناحية فيريفي من ناحية زعما ال rendement ديال الفرقه، فالمشكل اللي كنظن انه كتعاني منه الرجاء هو l'efficacité اللي حدا الشبكه. donc الطريقة ديال المدرب كنشوفوها حنا كنوصلوا للمرمى ماشي مرة ماشي جوج ماشي ثلاثة، ولكن الهجوم ما كيستغلش انصاف الفرص. هذا يعني يرجع بالسلب على الفريق، فضل التعادلات ويعني كاين انتصارات قليله. كنظن من 15 نقطة عندنا 9، يعني شوية الحصيلة ماشي ايجابية، في ظل ان هناك انتدابات وازنه اللي قام بها الفريق هاد الصيف هذا. ان شاء الله كنقولوا مازال شوية ديال الخدمة مع المدرب، الا كانت شوية ديال الخدمة مازال مع الهجوم غادي تكون الرجاء في ال top ديالها. كنا كنشوفوا دراري مزيانين، par contre كنشوفوا عاوتاني دراري ما مزيانينش. خاص الدراري اللي لاعبين في الرجاء خصهم يهبطوا معنا رجليهم شوية صراحة. ان كاين بعض العناصر اللي ما عارفينش بالقيمة ديال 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 ال tenue ديال الرجاء. ان ال tenue ديال الرجاء ثقيل على اي واحد، على لعاب، على مسير، على اي واحد كينتمي للكيان ديال الرجاء. هذا هو اللي كاين. ان شاء الله الا شفنا يد في يد من ناحية اللعابه، وهذا message للعابه تكون الفرقة soudée الا بغينا نديو لقب البطولة، حيت ما لاعبين حتى شي منافسه خارجية. يعني خص اللعابه يركزوا على البطولة الوطنية. الحمد لله موفر لهم كل شيء، ما عندهم حتى شي عذر، ما عندهم حتى شي عذر باش انهم يعطيونا واحد ساعة ونص في المستوى. وكنتمناو هاد الماتش هذا تكون النتيجة ويكون الاداء مع النتيجة ان شاء الله، 3 points لا تخلينا قرابين من الصدارة ان شاء الله. بقات فرق بيضاويه، هذا اشكال مطروح، لان المتضرر الوحيد من هذه المسالة هو الجمهور، لان الفرقة غادي تلعب فين ما كان، ولكن الجمهور واش يقدر يديبلاصا مع بهذا الكم الهائل اللي كيكون في مركب محمد الخامس. انا كنتمناو يكون ملعب قريب ان شاء الله، باش حتى الجمهور تسنى ليه انه يحضر المقابلات ديال الفريق اللي كيبغي. وهذا الشيء كنتمنى من المسؤولين انهم ياخذوا بعين الاعتبار ان الاغلاق ديال مركب محمد الخامس هذا الشيء في الصالح ديال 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 المغرب en général. ونتمناو يكون مركب اللي في المستوى اللي يمكن حتى اللعابه باش يعطيو واحد المستوى يليق بالكرة الوطنية. بالنسبة للفريق الرجاء البيضاوي باقي ما دايرش مزيان داكشي اللي باغيين حنا، باقي ما لقيناش في فريق الرجاء البيضاوي. الانتدابات اللي داروا بالنسبة l'avant-centre كانوا غلطوا فيه غلطه كبيرة. دابا حنا غنلعبوا هذا الماتش هذا بلا l'avant-centre، كاع الماتشات اللي بقاو غنلعبوا بلا l'avant-centre. بالنسبة للاغلاق حنا الصراحة تقال بالنسبة للرجاء ما بقاش عندنا حنا فين نلعبوا، عندنا جمهور كثير. وبالنسبة للزاولي ولا جديدة ولا برشيد راه ما يقدوناش، وبالنسبة للمونديال حنا فرحانين بزاف باستضافه المونديال 2030، والله ينصر سيدنا. الصراحة قال الملك هو اللي جاب لنا هذا المونديال، وكنتمناو الخير لبلادنا والجمهور الرجاء البيضاوي والفريق الرجاء البيضاوي، وشكرا لكم تتوما. قبل ما تخرجوا تابوناو على la chaîne YouTube، بارطاجيو la vidéo، ديروا j'aime، فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد سوم تيفي، وما تنساوش تشاركونا عبر مواقع التواصل الاجتماعي.